بسم الولي مبداي علام الأسرار، بسم الولي مبداي علام الأسرار، الواحدة اللي جملة الخلق ترجيه. 10 نصايح لك نظمتها بالأشعار، يلي جميل القول تسمع وتحييه. أنصح بها نفسي وللغير تذكار، أذكرها إن كان به شيء ناسيه. الأولى حافظ على الدين بإصرار، وفرض الصلاة اللي وجب لا تخليه. الدين بأمر الله نجاتك من النار، ودرب الطمانينة بدينك تلاقيه. الثانية والدك خلك معه بار، ومن يرضي الوالد رضا عن واليه. الثالثة لا يجزعك شين الأقدار، حيث القدر رب المخاليج يجريه. الرابعة اغفر ترى الله غفار، وربك يحب العفو ويحب راعيه. الخامسة جارك وله معك جار، واجب توده واجب انك تراعيه. السادسة ضيفك اللي يشرف الدار، اطلق احجاجك ورحب وحييه. السادسة ضيفك اللي يشرف الدار، اطلق احجاجك ورحب وحييه. السابعة لا تجلس الا مع خيار، شروها الوجيه. السابعة لا تجلس الا مع خيار، احذر جليس السوء، احذر تخاويه. لو ضحك سنه ترى القلب مكار، لا يخدعك وابعد عنه لا تماشيه. الثامنة خلك حليم وصبار، يا سعد من كان الصبر خصل تنفيه. التاسعة إياك تغضب وتنهار، تري الغضب ملزوم تندم بتاليه. العاشرة وعدك ولو تخلفه عار، الحر وعده دين لابد يوفيه. تم تصلوا عند ما طيرها طار، على الذي لا شك ما حد يبعد. سلامتك.